فانكل إيري ميديا سلام تخاطلتي مدبات فانكليري ميديا كما يتحضروا نلوم حموس 27 نحاسة بقدام يتحست مدبات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سناي مكتال تخاطلتي بتي قدامي نوريو أقداس زعبا مس إنفلم تاريخ وين تلاتنا حدا كابتي كهرم زلاليو زعابي قداي انت داخليو نتي إرتراوي هاجراو من نتيو إرتراوي أو اشتهاجر يكون أو تهاجرات مسوزبون هاجرون منجستون زلوا ركبات كل جزء سوتومن زي بتاخن سنسلتيو صلاتنا نجس سنسلت زي نمبتا نتي إرتراوي هاجراو من نتبهال بفولي كهرمو انت داخلهم نتاب مونغنا زلوا حادنت تمرت سنيت متحققاز فغري كزرقوا كم زخلو سلزامنو زتفلالي فتنتاتا كايدوم كعوتلي كالون حجون إرتراونت ممليسو الناس السنن النعمببن النقلعلعن يركبالو تمالي إرتراوان أو تهجرات زركبو حبونات رابع جنبار نتان هزبان هجران وكيلا أو ددر كونجناني عالم تساتف جلا حفتنا سنيت هابتاب دمتناي موهاب حيال مسرعات كايدو نيرم إذا تقايدو زركب جلا كم زعينت مسرعات كل إرتراوي أبدت فلالي محبراوي مراقبيتات كفيسبوك كساب يوتيوب كاب يوتيوب كساب تيك توك كاب تيك توك كساب تويتر زنبرك كخونن كلو نتن بدحري أزلوا تورادرتي ناي تيبيان كمون ناي نيجيريا بعد فتات حليفات تركب الله حفتنا موديل سنيت هابتاب نزك كم زعينت كوزرتات كتبته أب تاريخ ميس وورلد تقدميتي كوينات ركب الله أب كم زعينت حاتير نايجزي مقان كم زعينت دمت أزرخبت تواداريت كساب حجي اللان إذا إنا حدا حكي انت داخليو إيرتراوي بزعبا هاجرون كبرون مننتون لعل زخون نجار كم تسرعوا إثيوبيا وينتمالي أنصار إيرتراويان حيال زخون قوسقوساتا كايدوم جنكا كعوتون كسلتهم مايكالن مغنياتو مس إيرتراون كمون مس إيرتراوي هاجراو مننتن قتيمكا كتعود سلازيكال دقاقيموم إيرتراويان نحفتهم سنيتابتاب آخر عمان أبزل على مدرقات أبريخومان يركب اللو نخلهم إيرتراويان دقاقيمة نتت مالز قبروه قرانتران أبركوتون مسقاناي بسم تخاطلتي فانكل إيرميديا كقلت الله ميفتو كساب سنيت عوتاتا زرقاقت تخص كيبلنا حيزنين ركب زلنا مسرحا أكايدان نغط الله تلتي نابتي كالاي نوري زعبا نسجر نجرات أمريكا النحدرة الناقرة يخيرالو أمريكا أب قداي سودان حيزاتو تركب زلا كينان مرقزيتات بتعمي زحزن كوين يركب زهاجر زحلفة سلسة معلتات أبايتو تتا ودب حبرات هجرات مس حبرات إمارات عرب بمتحبر أبلع سراوي سودان إجراتات نخنبر تاوتاتن ندفع حسابن أغريبان يرا نتا أمريكا زي كادتو كم زعينت من قصاصات زوجها هجرات علم كنسجو تراين نيران حجون أمريكا أب قداي سودان كالعب جيجا فتشيما تركبالا فليلو دونالد ترامب نقدات أفريكان هجرات عربن تمالي نا بريزيدنت تشاد ناي تليفون ركباتن دولاتن بمكياد سودان أوشت مريت تشاد زفتشمتو ناي أير متكعدات أمريكا كم زي تقبلو سودان كاب تقواراتا كتقدبن كتكتبن إذا أب سودان زكاة زلوكينات أب سودان دو كبلا لو كبليو ملختاتي حليفو تشاد حانت كابتن برواتا بيلا نتقام تحيلتا ريسيف عدكنا تواراتن تسقاقر هقريا تشاد سراويتان زيغاتاتان أوشت مريت سودان مستقام تحيلتا ريسيف تسليفهم كوينات نايت هاجر ناقادو زركب زلويام فلويلوخ دونالد ترامب نقدات أفريكان هاجرات عربن أب كندن منكس تشاد نتا أب سودان زقبر زلو متتتاو دو كبلو تاوعيتاتون تغطاتون زقبر بقمتالو أب الحزب سودان تغطات كايديو زفتن زلو إذا اتحاد زحزن شنخنا زقدايو أمريكان حبرات إمارات عربن أب سودان حيزن وزركبات زلوا قوامن أكايدان مسكينيان إثيوبيان بمخان
تقام تحيلتا تاريسيف هلاونتهم نمرقاز كم زخونة ميت كاميتي ترقاقيت يركبالو منجس أمريكا نحبرات إمارات عرب تغطات غيرو نقرباب تهجرات إثيوبيان ليبيان تشادن دوب سودان ناب سودان عدكنا تواراتن كياتو نزن هجرات ممرحيتات انتراهيبون أو سودان زي كيات زلوكينات أوشتو سومات كودان كدمدمن اتزبلته أماراج تاتيو أمريكا ريا كم زي رايد سميعا كم زي سمعت بقمتالو نسراويت منجس سودان نتا هجرن نتا هزبن زي كلاخل زلو كتهارم مفتانا زحزن قدايات نايت ماليو كبرات غادات التيف فنكل اير ميديا كاب قدايات سودان كيوتانا تمالي لعلى كلتا 250 زاخلا مكاين بوغن ليبيا كمون بروات جارابيلن ناوشت مريت سودان كاتواز فتنا حيلاير ناي سودان كاكاتلنن كهم مخونن كيلو نيرو سبسلطان حبرات امارات عرب لاتن مبرقاو ليبيا تغطاتيرو زركب زلو جنرال كليفة حفتار مسحابات كم زتفترة مراقبيتات هاجرات عرب سبتابات يزرق حلوها حبرات إمارات عرب مس كليفة حفتار صرحو أكلاتتان مسارحتون نسراويت منجس سودان حيلاير نايتاغرن مسيرا وحبريتاتات بمهاب نت بمنجدي ليبيان جادنا بيلو ناوشت مريت سودان نابتقام تحيلتا تاريس يفزبتع عدكنا توراتن كقاتل يقبرو كمزلو حبرات إمارات عرب بمرات كستاتا كمزقربتي زحبر ازت مالي تقاتلو زركب زلو ناي حبرات إمارات عربات ورات نابار يسيف كبت حزت تحسبه 4.5 بليون دولار كم زقمتيو تحبيرو زلو حبرات إمارات عرب قطبا بكم زعينت منجدي يداخمالو بعبيون إيران أبلع لزهاجر لحرز كيرو تدبدبات قطبا نايت هاجر نابنور درجاتات كمل سايكالن حيلاير سودان متحازة تسايمو يركبالو نتقام تحايلتا تاريسيف بروبات زتفلال هجرات زاتو عدكنا توراتن لوجستيكن مكتالون حدا كابتي زعابي عوتاتيو أب مونغي إماراتن كمون نمبرغاو ليبيا تغطاتيرو زركب جلو جنرال كليفة حفتار تفتيرو زركب جلو كم زعينت مسحابات نزبن سراويتن منجس سودان عبيتن كمون 4 مقصباتيو تقاتلتي نابتال ساينوري زعبا نسجر أنفوتو طيفي وزركب زلو سرعات بلتقنا تمالي بمدبر تلفزيون نايت هاجر EBC بيلو أبقات فيسبوك حادث صحف أسفير يركبالو أجي سرعات بلتقنا أسفير وزركب زلو صحفن يعلفو زركب زلو ملختاتن أزيو زقرم كوين يركب نزحلفة 3 عامتات بحرن أفدق بحرن يبتعنيو ودب عسب نايتي بيايو إيرترا بخمي ناتسنة تارخيبا ودب عسب بيناي من قدي ناب إيرترا غيرو سندات كنركباي كالنا نزبلة عشل مرحة نايتهاجرن بايتو كالت هزبي نايتهاجرن ازت مالي منجس نايتهاجر أو تشوى زركب زل حبريتا توقع كوين يركب ازت مالوتي زركب زل حبريتا إثيوبيا أب جبوتو تمركيسا تصدون تطوان نبرت كم تمركز نجبوتي زخوانا يخون نجر انتدا أقاديموا إثيوبيا كتابا أب عبيت حرقاتات كم زودق سلازي إثيوبيا كالوت ودوات هازو موبال كمان مراتي كتمت كم دتنحت حجها ناي سوماليلاند ودب بربرا حرق كابتي عبيت أمارايستاتا كم زخوانا إثيوبيا نجبوتن ودوات جبوتن كيحاسيت من سوماليلاند سمومعات كتكايدن إذا أب جبوتي كتمركوسة دتنحت زعابي قطبا ناب بربرا قتا تغير كم زلا أبزح بريتاتات قالت أنا سفيران تركب زلا بتوساقي أبز ملغتي إثيوبيا كابي قادن حبرة أفريكان مستن عمايات كيحباري بتعيد زلون هجرات بمتحبار تأتا كيحباري كتو حسون بايتان عدلن كفتار الله تاوعيتات أغرب الله زاقر بحرن أفرق بحرن كم زي بالله تأمينات ركب نزحلفة 3 عامتات جن إثيوبيا بحرن أفرق بحرن يبتحن ابن بالله إذا هاجر كتعجر قرتنيها بعبيو إذا تمالي أب EBC قريبو زركب زلو كم زعينة تنتانتات زنفتو زعابي قداي انت داخليو حبرات إمارات عرب مس إثيوبيا بمشراقن بمتحبارن نجبوت كتحسن كتكتعن تبقيسان لوايو أمونغو جبوتن حبرات إمارات عربن مسحابات نيرو DP World زتبهاله ناي حبرات إمارات عرب زعابي تكال أم معبال ودبات تسرع أب جبوتي زكايدوز نبر سرعات ملو بملو دويلو كابتا هاجر كسوغو جيترايو إذا كان جبوتن نحبرات إمارات عربن كساباب زح جوان
እናሰሓበን ዘረከብ ዘሎ ጉዳዩ ድሕሪዚ ዲፒ ወርልድን ሕቡራት ኢማራት ዓረብን ናብ ሶማሊላንድ ብምቕናዕ ኣብ ወደባት ናይ ሶማሊላንድ ዝተፈላለዩ ትሕታወርቲ ከዋድዱ ጸኒሖም ኣብዚ ሕጂ እዋን ሙሉእ ብምሉእ ዛዚሞም ይርከቡ ኣለው። ኢማራት ንኢትዮጵያ ሓንቲ ካብተን ሎጂስቲክን ኣፅዋራትን ፊናንሳዊ ሓገዛትን ትገብር ሃገር እያ። ኢትዮጵያ ካብ ሕቡራት ኢማራት ዓረብ ዝመጻ ትእዛዛት ኣብ ባይታ ከተተግበር ትግደድ ሃገር እያ። ስለዚ ኢትዮጵያ ንወደባት ጅቡቲ ብምግዳፍ ናብ ሶማሊላንድ እናቀየረት ትርከባላ። ኣብዚ መልእኽታት ሓሊፎን ሰፊሩን ዝረከብ ዘሎ ጉዳይ እውን ንወደባት ጅቡቲ ከያሰና ወደባት ናይ ሶማሊላንድ ንጥቀመሉ እዋንን ሰዓትን ኣኺሉ ክትብል እያ ኢትዮጵያ ኣፍሊጣ ትርከብ ዘላ። ዝገርም ጉዳዩ መንግስቲ ጅቡቲ ነዚ ነገር በየናይ ዓይንን በየናይ መንገድን ክጥምቶ እዩ ክንከታተሎን ክንዕዘቦን ኢና። ኢትዮጵያ ኣብ ዓመተ 2024 ምስ ሶማሊላንድ ዘይሕጋዊ ውዕላት ምስ ከተመት ቀዳመይቲ ዘተቃወመት ሃገር ጅቡቲ እያ ነይራ። ምክንያቱ ኢትዮጵያ ንወደባት ናይቲ ሃገር ትጥቀም ቀዳመይቲ ስለ ዝነበረት ሕጂ ኢትዮጵያ ንወደባት ጅቡቲ ብምግዳፍ ናብ ሶማሊላንድ ገጻ ተቕንዓላ። እዚ ኸ ሕቡራት ኢማራት ዓረብ ኮነ ኢልካ ንጅቡቲ ንምቕፃዕን ንጅቡቲ ቁጠባ ንምህሳይን ተካይዱ ዘላ ምንቅስቃሲ ፓፓጋሎ ስርዓት ብልጽግና ሕቡራት ኢማራት ዓረብ ዝበለቶ እናፈጸመ ይርከብ። ኣብ መንጎ ጅቡቲን ኢትዮጵያን ኣብ ዝመጽእ ቀረባ እዋናትን ሰሙናትን ምፍሕፋሕን ዲፕሎማስያዊ ወጥሪ ክንከታተሎን ክንዕዘቦን ኢና። ኣንፈቱ ዘጥፈ ስርዓት ብልጽግና ካብ ጅቡቲ ናብ ሶማሊላንድ ገጾ ኣንፈቱ ቀይርሎ። ክቡራት ተኸታተልቲ ናብ ትራብዓይ ናይ መወዳእታ ንሪኦ ዛዕባ ምስ እንሰገር ስርዓት ብልጽግናን ሓይሊ ኣየር ናይቲ ሃገርን ኣብ ውሽጢ መሬት ክልል ትግራይ ዘካይዶ ዘሎ ናይ ድሮንን ነፈርቲ ኩናትን ደብዳባት ጌና ቀጻሊ ዘሎ ትማሊ ብኣቆጻጽራ ናይ ምብራቕ ኣፍሪካ ሰዓት 10 ድሕሪ ቀትሪ ምሸት ማለት እዩ ድሮናት ስርዓት ብልጽግና ኣብ ቤት ትምህርቲ ኣብ ውሽጢ መሬት ክልል ትግራይ ደብዳባት ከም ዝፈጸማ ነቲ ቤት ትምህርቲ ሙሉእ በሙሉእ ከዕንዎን ከቃጽልዎን ከም ዝኻላ ብስእልታትን ቪድዮታትን ተሰኒዩ ካብ ክልል ትግራይ ሓበሬታታት ወፂሎ። ሕብረት ኤውሮፓ፣ ኣሜሪካ ካልኦት ኣካላት ኣብ መንጎ ስርዓት ብልጽግናን ሕወሓትን ርክባትን ዘርባትን ይካየድ እቲ ኩነታት ብሰላማዊ መንገዲ ይፈታሕ ካብ ምባል ሓሊፎም ናይቲ ሓይሊ ኣየር ኢትዮጵያን ስርዓት ብልጽግናን ኣብ ውሽጢ መሬት ክልል ትግራይ ዘካይዶ ዘሎ ናይ ድሮንን ነፈርቲ ኩናትን ደብዳባት ክኹንን ወይ ተራዩን ከም መቐጸልታ ናጢው ስርዓት ብልጽግና ትማላ ማሲኡ ኣብ ቤት ትምህርቲ ደብዳባት ፈጺሞም ኣካይዱን ዝርከብ ዘሎ። እዚ ትማሊ ብልጽግና ኣካይድዎ ዝርከብ ዘሎ ከምዚ ዓይነት ደብዳባት ህፃናት ተምሃሮ ዝመሃሩሉ ኣብያተ ትምህርቲ እዩ። ዝሓለፈ ቅንያት ብልጽግና ብዘካየዶ ደብዳብ ኣብ ከተማ መቐለ 16 ሰባት ቆልዓ ሰበይቲ ዝርከቦም ክሃስ ክኢሉ ነይሩ። እዚ ስርዓትን ሓይሊ ኣየሩን ክሳብ ሕጂ ንዝኾነ ይኹን ወተሃደራዊ ዕላማታት ክሃርመን ከድምዕን ኣይካለን። ደብዳባቱ ኸ ጌና ቀጻልሎ። እዚ ትማሊ ኣብ ቤት ትምህርቲ ተፈጺሙ ዝርከብ ዘሎ ከምዚ ዓይነት ደብዳባት ዕናውን ኣሕዛንን ኮይኑ ይርከብ። ሰራዊት ትግራይ ላዕለዎት ወተሃደራውያን ኣዘዝቲ ናይታ ክልል ኣብ ልዕሊ ስርዓት ብልጽግና ስጉምታት ክወስዱ ህዝቢ ትግራይ ብሃንቀውታ ይጽበሎ። ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ ንሎማ ኣዳልዩ ዝነበርኩ ቀዳማይ ትሕዝቶ መደባት እዚ ክትከታተሉ ፀናሕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ። ኣብ ናይ ምሸት ብካልእ መደባት ክሳብ እንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኽ መዓልቲ ደቀረ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ